الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك الذي إذا ذكرت به تزعزعت منه السماوات وانشقت منه الأرضون وتقطعت منه السحاب وتصدعت منه الجبال وجرت منه الرياح وانتقصت منه البحار واضطربت منه الأمواج وغارت منه النفوس ووجلت منه القلوب وزلت منه الأقدام وصمت منه الآذان وشخصت منه الأبصار وخشعت منه الأصوات وخضعت له الرقاب وقامت له الأرواح وسجدت له الملائكة وسجدت له وارتدعت له الفرائض واهتز له العرش ودانت له الخلائق وبالاسم الذي وضع على الجنة فأزلفت وعلى الجحيم فسعرت وعلى النار فتوقدت وعلى السماء فاستقلت وقامت بلا عمد ولا سند وعلى النجوم فتزينت وعلى الشمس فأشرقت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فرست وعلى الرياح فذرت وعلى السحاب وأضاء والقمر فأنار على فامطرت وعلى الملائكة فسبحت وعلى الإنس والجن فأجابت وعلى الطير والنمل فتكلمت وعلى الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار وعلى كل شيء فسبح وبالاسم الذي استقرت به الأرضون على قرارها والجبال على أماكنها والبحار على حدودها والأشجار على عروقها والنجوم على مجاريها والسماوات على بنائها وحملت الملائكة عرش الرحمن بقدرة ربها وبالاسم القدوس القديم المتقدم المختار الجبار المتكبر الكبير المتعظم العزيز المهيمن الملك المقتدر القدير القادر الحميد المجيد الصمد المتوحد المتفرد الكبير المتعظم المتعال وبالاسم المخزون المكنون في علمه المحيط بعرشه الطاهر المطهر المبارك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الأول الآخر الظاهر الباطن الكائن قبل كل شيء والمكنون لكل شيء والكائن بعد فناء كل شيء لم يزل ولا يزال ولا يفنى ولا يتغير نور في نور وعلى نورها فوق كل نور ونور يضيء به كل نور
وبالاسم الذي سمى به نفسه واستوى به على العرش فاستقر به على كرسيه وخلق به ملائكته وسماواته وأرضه وجنته وناره وابتدع به خلقه واحدا أحدا فردا صمدا كبيرا متكبرا عظيما متعظما عزيزا مليكا مقتدرا قدوسا متقدسا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وبالاسم الذي لم يكتبه لأحد من خلقه صدق الصادقون وكذب الكاذبون وبالاسم تطايرت وبالاسم الذي هو مكتوب على الأرواح وإليه إذا نظرت الذي الموت ملك راحة الذي هو مكتوب في سرادق عرشه من نور لا إله إلا الله محمد رسول الله وبالاسم المكتوب في سرادق المجد وبالاسم المكتوب في سرادق البهاء وبالاسم المكتوب في سرادق بالاسم المكتوب في سرادق العظمة وبالاسم المكتوب في سرادق الجلال والعز وبالاسم المكتوب في سرادق الجمال الخالق الباعث النصير رب الملائكة الثمانية ورب العرش العظيم وبالاسم الأكبر وبالاسم الأعظم المحيط بملكوت السماوات والأرض وبالاسم الذي أشرقت به الشمس وأضاء به القمر وسجرت به البحار ونصبت به الجبال وبالاسم الذي قام به العرش والكرسي وبالأسماء المقدسات المخزونات المكنونات في علم الغيب عنده وبالاسم الذي كتب على ورق الزيتون فألقي به في النار فلم يحترق وبالاسم الذي مشى به الخضر على ماء ولم يبتل قدماه وبالاسم الذي تفتح به السماء وبه يفرق كل أمر حكيم وبالاسم الذي ضرب به موسى بعصاه البحر فانفلق فكان كالطود العظيم وبالاسم الذي كان عيسى بن مريم يحيى به الموتى ويبرئ به الأكمه والأبرص بإذن الله وبالأسماء التي يدعو بها جبرائيل وإسرافيل وميكائيل وعزرائيل وحملة العرش والكروبيون ومن حولهم من الملائكة والروحانيون
السائحون الصافون المسبحون وبأسمائه التي لا تنسى وبوجهه الذي لا يبلى وبنوره الذي لا يطفى وبعزته التي لا ترام وبقدرته التي لا تنسى وبوجهه الذي لا يبلى وبنوره الذي لا يطفى وبعزته التي لا ترام وبقدرته التي لا تضام وبملكه الذي لا يزول وبسلطانه الذي لا يتغير وبالعرش الذي لا يتحرك وبالكرسي الذي لا يزول وبالعين التي لا تنام وباليقظان الذي لا يسفو وبالحي الذي لا يموت وبالقيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم وبالاسم الذي تسبح له السماوات والأرضون بأطرافها والبحار بأمواجها والحيتان في بحارها والأشجار بأغصانها والنجوم بزينتها والوحوش في قفارها والطيور في أوكارها والنحل في أحجارها والنمل في مساكنها والشمس والقمر في أفلاكها وكل شيء يسبح بحمد ربه فسبحانه يميت الخلائق ولا يموت ما أبين نوره وأكرم وجهه وأجل ذكره وقدس قدسه وأحمد حمده وأنفد أمره وأقدر قدرته على ما يشاء له الخلق والأمر وتبارك الله وانجز وعده تعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا ليس له شبيه وليس كمثله شيء أحسن الخالقين رب العالمين وبالاسم الذي قرب به محمد صلى الله عليه وآله حتى جاوز سدرة المنتهى فكان منه كقاب قوسين أو أدنى وبالاسم الذي جعل النار على إبراهيم بردا وسلاما وهب له من رحمته إسحاق وبرحمته الذي أوتي بها يعقوب القميص فألقاه على وجهه فارتد بصيرا وبالاسم الذي ينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته وبالاسم الذي كشف به ضر أيوب واستجاب به ليونس عليه السلام في ظلمات 3
وبالاسم الذي وهب لزكريا يحيى نبيا عليه السلام وأنعم على عبده عيسى ابن مريم عليه السلام إذا علمه الكتاب والحكمة وجعله نبيا مباركا من الصالحين وبالاسم الذي دعاك به جبرائيل عليه السلام في المقربين ودعاك به ميكائيل وإسرافيل عليهما السلام فاستجبت لهم وكنت من الملائكة قريبا مجيبا وباسمك المكتوب في اللوح المحفوظ وباسمك المكتوب في البيت المعمور وباسمك المكتوب في لواء الحمد الذي أعطيته نبيك محمدا صلى الله عليه وآله وعده الحوض والشفاعة والمقام المحمود وباسمك الذي تقبل التوبة عن عبادك وتعفو عن السيئات والذي تطوي به السماوات كطي السجل للكتب بوجهك الكريم أكرم الوجوه وبما توارت به الحجب من نورك وبما استقل به العرش من بهائك يا إله محمد وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف والأسباط صلى الله عليهم يا رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ورب النبيين والمرسلين ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان العظيم أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتاب من كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك يا وهاب العطايا يا فكاك الرقاب من النار وطارد العسر من العسير الباطل ولو كره المجرمون وكن شفيعي إليك إذا كنت دليلي عليك وبالاسم الذي يحق الحق بكلماته ويبطل يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته وباسمك المكتوب على أجنحة الكروبين وبأسمائك التي بالاسم الذي تحيي بها العظام وهي رميم وباسمك الذي دعاك به عيسى ابن مريم وبأسمائك المكتوبات على عصا موسى وباسمك الذي تكلم به موسى عليه السلام على سخرة مصر فأوحيت إليه لا تخف إنك أنت الأعلى
وبأسمائك المنقوشات على خاتم سليمان بن داود عليه السلام التي ملك بها الجن والإنس والشياطين وأذل بها إبليس وجنوده وبالأسماء التي نجا بها إبراهيم عليه السلام من نار النمرود وبالأسماء التي رفع بها إدريس مكانا عليا وبالأسماء المكتوبات على جبهة إسرافيل عليه السلام وبالأسماء المكتوبات على دار قدسه وبكل اسم هو الله عز وجل دعا الله به نبي مرسل أو ملك مقرب أو عبد مؤمن وبكل اسم هو الله عز وجل في شيء من كتبه وبكل اسم هو مخزون في علمه وبأسمائه المكتوبات في اللوح المحفوظ وبالاسم الذي خلق به جبلات الخلق كلهم وبسم الله الأكبر الكبير الأجل الجليل الأعز العزيز الأعظم العظيم وبأسمائه كلها التي إذا ذكر بها ذلت فرائض ملائكته وسمائه وأرضه وجنته وناره وباسمه الأعظم الذي علمه آدم في جنات عدن وصلى الله وملائكته على محمد وآله وعلى جميع أنبيائه ورسله اللهم فبحرمة هذه الأسماء وبحرمة تفسيرها فإنه لا يعلم تفسيرها غيرك أن تستجيب دعائي وارحم تضرعي وأدخلني في عبادك الصالحين وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.